هذا نص اسمه حديقة الحيوانات. طبعا هو يتناول يعني القبح الشعري الموجود ذحين، يعني شعراء المسابقات، شعراء الملايين، وشعراء الخراط الفاضية، هو يدور حولهم يعني. فأنا حاخذكم في جولة في حديقة الحيوانات بما أنه اليوم يعني إجازة. همسالخوافي.com. أقول أنت زودتي من البنزين، هيا للأمام، مطمئنة للوقود ومطمئنة للدروب، واخلعي عنك السنام بلا خرابيط وسنام، واركبي مثلي على حيوان مجهول الغيوب، اركبي ثم احرصي مثلي على ربط الحزام، البلد فيها عساكر والبلد فيها جيوب، واشربي في صحتك كاسين من ماء الملام. ناقتي يا ناقتي لا تسكرين بنص كوب، العني الشمعة معايا والعني حتى الظلام، والعني يا ناقتي في كل حدب وكل صوب. وضعنا ما هو تمام وحالنا ما هو تمام، من حرامية ضماير لا حرامية جيوب. العني عصر الشيوخ أهل البيارق والمقام، سارقين البشت والأموال وآداب الشعوب، عارضين الشعر في سوق الرخيص من الكلام، عارضين الشعر في سوق الرخيص من الكلام، فاتحين الشعر حوشا للبهايم والحبوب. فجري من زمزم الأبيات رجلين الغلام، واحفري لي بير من شمس الغروب في الغروب، فحطي في وجههم من دون ما أي اهتمام. همسالخوافي.com. انت ناقة من وصل شعره بدون اليوتيوب، ما شحد بيده ولا طأطأ براسه كالنعام، أو كسى عري البلاد الزانية غتره وثوب. أنا ابن الشعر شرعا، ماني ابنه بالحرام، انولدت بأصبعين اثنين في عين الكذوب، انبثق من نور لمبة داخل البيت الحرام، وانقطف من صوت بن مصلح ومن فقر الجنوب. ناقتي يا ناقتي يا ناقتي والله حرام، يعني مع الاعتذار للأخ ناصر الفراعنة، هذه ناقتي ها. ناقتي يا ناقتي يا ناقتي والله حرام، ما بقى غيري وغيرك، يلا نشكل قروب. كم ثوب الفقر يكفيني عن أكمام الأنام، به مسحت الدمع وامسح فيه أثرات الدروب. ناقتي يا ناقتي لا تشعرين بانهزام، فكري مثلي بتحرير الهروب من الهروب. ارفعي صوت المسجل والأغاني يا سلام، عاد غني عاد لك سرلك من الأسنان هوب. بس خلاص وفرملي والأقمشة عندك تمام، أدري إن ما وصلنا بس طفشت من الركوب. والسلام عليكم. همسالخوافي.com.